ومجادل مترشي، الهدف الثالث، جول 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 جول، زهير المترشي، الثانية ثابتة، سدد الأولى، مرت جانبية لمرمى مجادل وانتظر دقيقة 87 ليسدد في الثانية ويغالط حارس الشبيبة، يرفع الحصيلة إلى 3-0. زهير المتراشي دخل في دقيقة 80. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. خلوا لي الراي ديالكم في التعليقات، ما تبخلوش عليا بالراي ديالكم. الناس اللي مازال ما مشاركينش معنا يشاركوا ويفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالنا دائما. شكرا لاي واحد كيدعم المحتوى ديالنا، وكيف العادة نشوفوا في فيديو جديد. ديما مغرب. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.